Happy New Year. انت منو؟ ان شاء الله. سلم نفسك، سلم نفسك. سلام نفسي. هلا منو وياهم؟ ايش بيه؟ جاي اقول لك سلم نفسك. نفسيتي حامضه ما تفيدك والله. انت حرامي ولازم اخابر الشرطة. على ما تخابر الشرطة، باكر لعبتهم ويا الميناء ونقلوها مباشر. ولك يا مباشر، جاوب انت منو؟ يابا على كيفك، ترى انا بشر مو وزغه، على كيفك. جاوب انت منو؟ انا بابا طاق عمره، بابا نويس، بابا نوئيل. بس وخر الصونده، وخرها وخرها. لا تخاف ما ضربك بيها. كان من جايبها تسحب لي بنزين. انا بابا نوئيل. زين اذا بابا نوئيل ليش لابس احمر؟ ما ليش تقول قلم حمراء؟ بابا نوئيل هو هذا لبسنا، ما شايفه؟ زين ايش عندك جايب نص الليل؟ ما نشتغل على السكاره. لا شوف بابا نوئيل ما شايفه انت، هذا يجي في الليل للاطفال نايمين، يجيب لهم هدايا يخليها يمهم، يقعدون الصبح يلقوها. بس انا ما عندي اطفال. لا صوت منك لو منها. ولك ما متزوج. كان صوت من الثلاجة، لا تخلي بيها كيوي، مو زين والله. يا كيوي لازم اخابر الشرطة، انت منو؟ لزق بالشرطة، انت شنو زاحف على نجده؟ انت تخابر الشرطة؟ بابا ايش بيك انت لابس سيراميك؟ يا معود شوف الناس كلها محتفله مع الجزينه وشجره عيد الميلاد كلها تبيع بيها وملابس بابا نوئيل، وين ما تروح مالي الاسواق كلها فرحانة، كلها تنتظر العيد، اليوم راس السنة، ايش بيك انت؟ ما تقول لي ايش بيك؟ هسه انا صعدت بتاكسي 3000 اعطيته 5 رجع لي طربوش احمر، كلها تشتغل بهذا الشغل، ايش بيك انت؟ اقول لك شو انت ماكو شجرة عيد الميلاد؟ عندي نخله خالها بباب الجراج. صدق والله اذا اسوي طريق بس اروح اشوفها حتى اربطك بيها. يا غبي انت عقلك مثل البازه اللي لابسها، زين ولا ولك شجرة عيد الميلاد من الله لا يعيد عليك، اشتعت قلبي. يعني انت بابا نويل اللي نشوفه بالافلام الاجنبية؟ ايه هو انا بابا نويل بس عراقي. بس اكو فرق بسيط، هو شنو هناك بالافلام الاجنبية حلو، انا احلى منه. الفرق مو بس ببابا نويل، الفرق حتى بالاطفال اللي توزعوا لهم الهدايا. هناك الاطفال متنعمين وعايشين برفاهيه، مو مثل اطفالنا، بين عايفين المدارس ويشتغلون بالتقاطعات، وبين ايتام وما حد بحالهم. المهم راويني جايب هدايا. اي تدلل. انا شنو كنت جايب قطار؟ اي مال قطار رجعت وكليته. وين؟ اي والله كليته، وهسه جبت لك هاي Happy New فجيل. هاي شنو هاي؟ شجرة مال عيد ميلاد؟ لا هاي شجرة مال عيد ميلاد طري. لا هذا فجل، هذا شنو هسه تسوي شجرة عيد ميلاد تحتفل بيها والصبح تاكل تريق بيه، شايف من تتريق فجل؟ اي كل اصدقائك بالدوام يسوي لك حضر بالفيس. قول والله. وبعد شنو عندنا؟ هنا عندنا هاي، تفضل. وهاي شنو هاي؟ هاي شنو تاكلها وتطلب امنية تتحقق ب 2017. واذا ما تحققت؟ جدد اشتراك ب 2016. انت كلاوتشي، انت مو بابا نويل، وانا لازم اخابر الشرطة. يابا على ما تخابر الشرطة، انا بابا نويل هسه اثبت لك، اطلب امنية تتحقق ب 2017، زين وانا اساعدك بتحقيقها. اتمنى ب 2017 نقضي على كل الفاسدين اللي بوقون اموال الشعب. طير التليفون. هاك. طير التليفون. شو لك بيه؟ طير التليفون. اخابر الشرطة.